بس احنا نصبره يا شباب حتى نقدر راحتنا بالنسبه لهذا السؤال لان تكفي بس هاي المساحه. عندنا هذا سؤال وزاري بسنه 2019 بالدور الثاني. يقول اذا كانت زد تساوي كوساين ثيتا زائد اي ساين ثيتا اثبت لي انه زد اس ان على 1 زائد زد اس 2 ان يساوي لي 1 على كوس 2 كوساين ثيتا. شلون حنشتغله؟ نفس اللي اشتغلناه قبل شويه بالامثله، بس لازم اخلي ببالي فهم قواعد اللي تربط بين النسب المثلثيه والعلاقات بين النسب المثلثيه اللي تعلمناها المفروض بالصف الخامس العلمي. زين. حنبدي هنا بالطرف الايسر. نشتغل هذا الطرف الايسر لازم يطلع عندنا هذا الطرف الايمن. اللي يقول لي زد اس ان على 1 زائد زد اس 2 ان. هذا ايش راح تصير؟ نعوض بدل زد كوساين ثيتا زائد اي ساين ثيتا من زد اس ان على 1 زائد كوساين ثيتا زائد اي ساين ثيتا اس 2 ان. زين. حسب مبرهنة ديموافر هذه القوة راح تضرب بالزاوية. إذا حيصير كوساين ان ثيتا زائد اي ساين ان ثيتا. هذا بالنسبة للبسط. بالمقام عندنا 1 زائد، إذا حتوزع كوساين 2 ان ثيتا زائد اي ساين 2 ان ثيتا. زين. إذا لاحظ بين البسط والمقام الزوايا مختلفة، لازم تكون متشابهة. إذا أرجع للعلاقات بين النسب المثلثية. عندي أول شيء علاقة كوساين 2 في الزاوية أو كوساين بعد في الزاوية. شلون حيكون؟ عندنا كوساين 2 اكس، طبعا هو هذا القانون الأساسي قانون كوساين مجموع زاويتين. إذا كان الزاويتين نفس الشيء راح نشتغل بهالطريقة. تصير كوساين تربيع الاكس ناقص ساين تربيع الاكس 2 صارت 1. اذا هذا يفيدني الاثنين هذه راح تصير بس ان. اذا خلينا ننزلها كوساين ان ثيتا زائد اي ساين ان ثيتا على 1 زائد كوساين تربيع ان ثيتا ماكو 2 بعد حسب ذاك القانون ناقص نكمل ساين تربيع ان ثيتا. زين. هذا شلون حنفتح؟ ساين 2 ثيتا. ايضا عندنا الى متطابقات. عندنا ساين 2 اكس، يعني هي ايضا جاي من ساين مجموع زاويتين. اذا كان نفس الزاويتين نفس المقدار راح يكون 2 في الزاويه الواحده. شلون حنفتح؟ 2 ساين الاكس في كوساين الاكس. زين. نفس الاسلوب حنشتغله. إذا حيصير عندنا زائد 2 في اي 2 اي ساين ان ثيتا ماكو بعد 2 كوساين ان ثيتا. صارت عندي الزوايا كلها نفسها. إذا حقدر اتعامل وياها ببساطة. بس مجرد ارتب بس اسوي شوية شغل. عندي 1 زائد كوساين تربيع ان ثيتا ناقص ساين تربيع ان ثيتا زائد هذا المقدار. شلون حارتب؟ بالنسبه للبسط حيبقى مثل ما هو. بالنسبه للمقام 1 ناقص ساين تربيع ان ثيتا رتبت زائد كوساين تربيع ان ثيتا زائد 2 اي ساين ان ثيتا في كوساين ان ثيتا. زين. 1 ناقص ساين تربيع هاي عندنا شو تساوي؟ عندنا قاعده تقول كوساين تربيع الاكس يساوي 1 ناقص ساين تربيع الاكس. هذه ايضا وحده من العلاقات بين النسب المثلثيه وبين الدوال المثلثيه. زين. راح نعوضها هنا. حيصير عندنا كوساين ان ثيتا زائد اي ساين ان ثيتا على ان تطلع
كوساين تربيع ثيتا أو عن ثيتا زائد هنا أيضا عندنا كوساين تربيع عن ثيتا، يعني حقدر أجمعهم. كمل زائد اي ساين عن ثيتا في كوساين عن ثيتا. زين البسط ما في شيء، كوساين عن ثيتا زائد اي ساين عن ثيتا على ذني حينجمعون 2 كوساين تربيع عن ثيتا زائد عندنا 2 عفوا 2 اي ساين عن ثيتا في كوساين عن ثيتا. ايش اقدر اسوي بين منهم؟ طبعا البسط ما في شيء، حيبقى كوساين عن ثيتا زائد اي ساين عن ثيتا. بالمقام اقدر اسحب 2 عامل مشترك واقدر اسحب ويا هذا. لاحظ هنا عندي كوساين وهنا عندي كوساين، اقدر اسحب كوساين عن ثيتا عامل مشترك. خلينا نجرب التحليل. 2 سحبناها راحت، كوساين تربيع سحبنا منها كوساين بقى كوساين عن ثيتا زائد 2 سحبنا منها 2 راحت بقى اي ساين عن ثيتا، والكوساين سحبناه راح بقت هذه بس، بقى 2 كوساين عن ثيتا في كوساين عن ثيتا زائد اي ساين عن ثيتا. اللي طلع عندنا هذا يشبه البسط، حقدر اختزله، حيبقى عندي 1/2 كوساين عن ثيتا، وهذا يساوي الطرف الايمن وهو المطلوب.